جبن مخانو نجيرو منايم سبيتي بزي مخنيات طلقت حتتنيا كلا اي نجر ات مخنياتون قلت الطخون يقولون حدار زبتن وي حدار زفلالي تخون اللون بري تصوي قري اني زي تمثيله ايم سال نديو فاتيو كما عين لا كمساز بهالنجر كخلو يقولون عبي نجر عيب نحن ترخيبوه مثلا السو كمرعوا خلو يعني بعل ديني لو ما مرعوا ما تراخى عوالا اي سجد دابل نبحث قسرت سباي كوينو على طول طلاق حكتت ام بنت يلو قادي يطلقها ويكا عيب له سباي لو ما مرعوا ما مسبيتي يقربني يعني حمام له ولا قال مسبيتي يጨርሱ يقربني اذن حدا عبي عيبيو طعيلم امرعوا ما زي تلاقابي حمام له ايدز دي زلو ولا قلد له هذا نجر له المهم كم زز امثله ويكا اني